مرحبا بكم الاولاد، اليوم في ال chaîne لافا تي باش نعملوا revue جديده، revue présentation plutôt، اكثر منها revue نتاع نختيا نتاع دوفبو. بعثته لي ال marque كيما مرة اخرى، بعثت لي معاه ال box ال kit top side light. المرة هذه قعدت الاختيار بعثوا لي قبل الى محل ما قعدت نجرب فيه برشا برشا برشا. du coup اليوم باش نوريه لكم ونعطيكم راي، bien sûr راي ديما يقعد راي الخاص، معناتها تنجم عبد اخر يجربوا عنده avis اخر عليه. du coup نبداو directement نصدموا على الاختيار. سامحوني، الاختيار جينا في باكو هكايا، يعني ال marque بعثوا لي هكاكا sachant لي هكايا، معناتها sachant لي فما des couleurs ولا فما des batchs خرجوا من بعد ولا قبل، والله ما نعرف. باش بعث لهم mail باش نفهم الحكاية هذيا ما جاوبونيش. يعني خرجوا معناتها معاه les pyrex، معاه deux pyrex وحدهم. ما نعرفش عليه صارت الحكاية هذيا، aucune idée، ما نعرفش. انا كي بعثوا لي marque بعثوا لي في pack هكايا هكايا، معناتها نعملوا دوره vite fait. من هنا يجينا تشوف الاختيار، من هنا بلوتو اختيار، من هنا tête de mort وكل لكم شنو. en fait هي coopération بين دوفبو واليوتيوبر فابينك بوغان، ما عرفوش، ما نكذبش عليكم باش ما تبرش برشا les youtubeurs الانجليز. نحيو هذايا خاطر بال reflet نتاع الضوء يمكن يتقلق. voilà، من هنا كيف كيف tête de mort. apparemment هو مغروم بك حكاية tête de mort والبيره، معناتها les capsules نتاع les bières وكل شيء. ذاك علاش فماك الحكاية هذيا، معناتها نحكي فيها من بعد. من لوطاش عندنا ال couleur هنا مكتوبة هيك كل شيء، كل حكاية ne pas jeter la poubelle، كل نتاع femme enceinte وكل شيء، ممكن تكون نتاع sécurité نتاع العاده، معناتها في كل واحدة شنو يقول لنا فيه مكتوب فيه. الاختيار يمشي en dual ou single coil. يحكي على l'airflow، مكتوب فيه 242 degrés نتاع l'airflow، نوريكم بعد البلاتو. مكتوب فيه 2 millilitres de capacité ومعاه 6 millilitres with bubble glass، معناتها مع les pyrex اخرين. Dual diffusion airflow، معناتها يدور على ال résistance كاملة واحدة Ultem مثلا، on s'en fout. Bref، الاختيار جينا هكايا نحطو de côté، بعد نرجعو له اكثر détails. هنا تحت الباكو باش نلقاو معاه هذايا كيما décapsuleur نتاع décapsuleur تحل بيه، معناتها حلال نتاع les bouteilles كل شيء، ça dépend شنو ال bouteille باش تشربها bien sûr. من هنا عندنا l'authenticité نتاع ال produit دوفبو، certificat، le manuel صغير بالكل، معناتها فيه شنو فيه الاختيار وكيفاش تعبي، ما فيهش حاجة كبيره. D'accord، حط على جنب. من هنا باش نلقاو هاك ال sachet نتاع les spares معاه هذوما les multifonctions، les tournevis multifonctions، معاه deux ولا un joint، deux joints، ومعاه des vis de rechange، des vis تبدل بها، حطهم de côté. لهنا باش نلقاو les deux pyrex اللي قلت لكم عليهم، اللي فما des batchs خرجوا فيهم les pyrex وحدهم، ما نعرفش علاش franchement، اللي يعرف يقول لنا. Bref، نبقى نجبد فيهم. Les pyrex هذوما يرفعوا 6 مليلتر، 6 millilitres de capacité، معناتها يهزوا 6 millilitres de liquide. هذايا حسب تقرا في الباكو من تالي يقول لك يرفع 2 مليلتر، يرفع 2 millilitres، sachant ما يرفعش 2 مليلتر، يرفع كان 2 باش يتعدى، معناتها حسب فهمت، معناتها باش ينجم يتعدى في حكاية الديوانه وكل لغه، على حكاية ال TBD في l'Europe. معناتها TBD، فما بلدان في l'Europe فيها TBD، معناتها ما لازمكش تفوت 2 millilitres de capacité، فهمت. Du coup اما هو يرفع يظهر لي في قريب ل 5 5 millilitres de liquide. Voilà، هذا ايش عندنا كل شيء، هذا ايش عندنا. تاك، نحطو كيما جا ومن بعد voilà. Bon، نمشيو للاختيار. الاختيار quand même كبير، يتسمى كبير شويه. ال hauteur في الطول نتاعو يعمل 49.5 ملم، 49.5، diamètre 25.5 diamètre، معناتها quand même كبير. والوزن نتاعو 60 غرام، 66 غرام الوزن نتاعو. مصنوع en acier inoxydable، ما نعرفش كيفاش نقولها بالعربي، acier inoxydable، حديد inoxydable. وال pin لهنا ال pin 510 plaqué or avec une تاع vis simple. معناتها كيما مكتوبة في الباكو قبيلة يمشي montage single coil ولا double coil. انا جربتهم الزوز، من بعد نحكي لكم معناتها شنو رايي فيهم. وعندنا bien sûr drip tip هذايا 810، voilà 810 من غير joint، ما فيش joint، joint plutôt لهنا كان تشوفوه، voilà joint هوني، فهمت، هوني فما حتى joint. مش خايب برشا هو ال drip tip، mais bon انا معناتها كان نلقى نبدلو، فهمت؟ Voilà. Du coup شنو قاعد لنا اخر؟ باه نحلوه بشوي بشوي، نحيو drip tip، نحى، tac، نحطو de côté. باش نحلو ال top cap الفوقاني من هنا نلقاو فما ال grip لهنا، هو قال لك vaping بوغان يحب tout ce qui est كحول. Du coup ال capsule كيما الكبسول نتاع البير هوني، فهمت؟ معناتها كي باش تحلوه كيما تفكروا كيما زوز X قبل، تعملوا juste un quart de tour، hop، tac، ويتحل. D'accord، خلينا نشوفو شوية لهنا خاطر عاودت غسلتو، غسلتو نظفتو. Voilà، وين باش نلقاو joint كبير لهنا باش ما يخرجش ال liquide، وين باش نلقاو وين نعبيو ال liquide، معناتها des trous كبار quand même، فما يعديو ال diamètre نتاعهم باهي، ما يقلقوش باش تعبي معناتها اي وحده bouteille à pipette ولا هذايا كل Tweez ولا شو اسمه. Tac، un quart de tour باش تسكر كيف كيف. D'accord، هنا نحلو باش ندخلو لل base اللوطانيه، البلاتو نتاعنا. Tac، ندورو. En fait هذا يزيد يقلق، اسمع تسمع quand même مش ال qualité تاع fabrication نتاع البلاتو لهنا هذايا نتاع ال cheminée لهنا وال plateau quand même. تسمع معناتها تسمع في الحس. Tac، voilà، ما نعرفش بالكشي انا ال tank نتاعي يجي هكايا. هذا البلاتو انا déjà حاط فيه deux coils نتاعي، ثم بعد نحكيو عليه اكثر. Hop، باش بعد نجم تنحي ال cheminée، hop، دز هكايا. Bon، هم فما برشا وحدين تشكيو من حكاية ال joint لهنا، قال لك معناتها يتيح فما joint خرج في les batchs الاولانيين حسب ما فهمت انا، ولا les couleurs ما فهمتش شنو معناتها. ال joint يقلق معناتها فيسا فيسا ما يشدش. انا في ال tank نتاعي هذا في الاختيار اللي بعثوه له هما يشد، معناتها ما فما حتى مشكل، يشد بكدا بكدا معناتها. Tac، فهمتي؟ حتى باش نحي لازم ندز معناتها، tac، لازم ندز لهنا باش نجم نحي البيركس نتاعي. D'accord، وانا باش نلقاو ال cheminée فيها le dôme هذاك، معناتها ريتو فما dôme لهنا، لهنا فما tête de mort نتاع ال vaping بوكال هذه. Et voilà، هذايا هي. ومن بعد هون نلقاو ال joint، tac، وباش نلقاو زاد joint اخر اللوطه تاع في البلاتو، في ال base نتاع البلاتو معناتها. D'accord، l'airflow باش نلقاوه اللوطه هنا، nid d'abeille معناتها airflow هكايا كلهم نقوم. انا يعجبوني l'airflow هذوما يبداو منقبين، ما يبداش محلول جملة معناتها خير، ومعناتها فما حاجة restrictive ما يخليش الهواء يدخل direct، ما يخليش الهواء يدخل direct. Du coup ما نعرفش علاش الفاب كي نبدا نفابي على airflow فيه منقب هكايا ونجم نتحكم فيه هكايا يعجبني خير. بعد كل واحد وشنو هي الفاب نتاعو. اللوطه شوف نلقاو plateau RTA marque كوني دوفبو، ولا خلينا نشوف اش كنشوف. Voilà، وني نشوفو خير vaping بوغان numéro de série وقت ال sigle نتاعو apparemment. Voilà، alors وين هيك ال pince هذيك؟ Tac، tournevis. Alors plateau كيفاش يجينا هكايا؟ Voilà، هكايا. هوني باش نلقاو les vis نتاعنا، les vis نتاعنا فما vis simples معناتها يمشي tournevis simple معناتها يحل، وحدين غارقين ال traces نتاع les vis غارقين، ça va. باش نلقاو هوني des pics، tac، pics d'isolation. Voilà، حسب ما شفت زاد برشا حكاو على حكاية ال pic هذايا فيها défaut à long terme بالسخانه، ال pic en fait يخرج من بلاصتو. انا تو هاني جرب فيه ما عندي حتى مشكله، معناتها ال pic شد بلاصتو. ما عرفتش du coup فينا batch انا طايح ولا هو مش بعثولي ولا بكش بعثولي بعد ما صلحوا الحكايه. انا en tout cas بعد ما جربت ال pic شد بلاصتو، ما تحركش، حتى ما تحركش جملة معناتها. D'accord، اش عندنا اخر؟ ال pôle positif من هنا، pôle négatif من هنا. D'accord، انا كيما تشوفوا حليت deux coils، les coils اللي حطيتهم du coup خاطر جربت les coils اللي حطيتهم تاع 3 millimètres de diamètre، 3 millimètres de diamètre الدورة نتاعهم، القطر نتاعهم. Voilà، 3 millimètres de diamètre، وحاطهم كي نركبهم معناتها نحطهم hop هكا، عرفت؟ كنت نجم زاد نطلعهم شوية بركه، فهمتني؟ ما نخليهمش يفوتوا السنة هذه والسنة هذه، معناتها هكا يجي ريتا، فهمتني؟ المونتاج ساهل على الاخر. Juste عندي quelques، خلينا نحط على box بالله، عندي شوية ستار، عندي شوية remarques par rapport الحكاية هذيا نتاع single coil. Tac، شوف ال box فيها ال box ما عرفتش فيها Q ولا فيها charge plutôt. Tac, 13%, ok. Juste نحط la cul. Bien sûr, jamais نحضر روحي قبل الفيديو. Tac, tac, et voilà. Voilà, 99. امورنا واضحه. Donc حطيت فيه deux coils تاع 3 ملم de diamètre، وكان تحب تحط coil بركه، معناتها single coil، اللي انا جربته ما عجبنيش، معناتها ال rendu نتاعو ما عجبنيش برشا. حسب ما جربت انا لازمك تكبر quand même، تحط نتاع 4 ملم de diamètre minimum. علاش؟ خاطر هوني l'arrivée نتاع ال liquide، وين يوصل ال liquide، معناتها هوني كي تعبي وهوني وين تحط القطن بلاصة كبيرة برشا معناتها، فهمت؟ كان باش تحط 3 ملم de diamètre وتحط القطن نتاعك ما ظهرليش كان يكفي لهنا، معناتها sûrement باش تصير لك fuite. تقول لازم تكبر في ال diamètre نتاع ال coil نتاعك باش تنجم تحط اكثر قطن، فهمت؟ هوني اما par contre كان تحط 3 ملم de diamètre pour un double coil تحط القطن عادي، معناتها تاك تحط ما فما حتى مشكل. Façon هاتو باش نعملو تو ال cotonnage. Hop, juste نعمل ال rodage نتاع les coils نتاعي باش نعمل ال chauffe نتاع ال coil تبدا uniforme، معناتها du milieu vers les extérieurs، من الوسط يخرج على جنبات. Tac ناخذ ال pince نتاعي céramique. Hop, ونسخن les coils نتاعي. ال coils اللي حطيتهم fusée Clapton عاديين. Voilà, هوني تنجمو تشوفوا hop كيفاش يسخن من الوسط حدكش الجناب. ظهري اللي على اليسار يسخن اكثر من اللي على اليمين قاعد توا. نزيدو لاصقون لبعضهم، عاش كنشوفو فيه اللي على اليسار يسخن اكثر، فيسخن اكثر، يسخن اسرع من اللي على اليمين معناتها. نزيدو نخربشوه، نقربو les spires. Ok, bon ما فماش différence كبير mais c'est pas grave. Voilà, c'est bon, c'est bon, c'est bon, d'accord. Le temps اللي يبرد شوية juste قبل ما نحط القطن باش نحكي لكم على حكاية les coils، معناتها وقداش لازمك من مليمتر معناتها تقصو باش يجيك كفو غرزه، معناتها يجيك كفو غرزه مع البلاتو، باش يجيك قد هكايا من غير ما يقلقك. حسب ما شفت انا على الانترنت، شفت فيديو يقول لك معناتها لازم تحط ال coil هكايا، تحط ال coil هوني دقيقة ما تعلقش، نمشي نجيب coil نوريكم هكاكا بداو واضحين خير من هكايا. دقيقة برك. Bon مشي جبت coil قديم. Alors شفت برشا فيديوهات يشدوا ال coil هكايا، ريتو يقربوه هكايا لل base ويجيو لهنا ويقصوا tac les extrémités، tac هكايا tac هكايا، فهمت؟ يقصوا les extrémités. Bon سالت الماركة quand même على الحكاية هذيا، قلت est-ce que بالرسمي مجعول لهذايا، ما جاوبونيش، كي ما نعرفش ياخذوا برشا وقت الله اعلم، ما جاوبونيش. انا اش عملت؟ ما نعملش بقاش نكسر في راسي هكايا، مشيت خديت معناتها عندي كل عرفت اللي ساعات نلقاوها في الاختيار باش تحسب قداش الطول نتاع les pattes نتاع ال coil نتاعك. مشيت هكاك وجربت، حسيلو طحت في ال 4 ملم، 4 ملم je pense، معناتها يظهر لي ريتو 4 ملم كفو غرزه. حسيلو انا هذوما les coils اللي déjà حطيتهم، juste حبيت نحكي على الحكاية هذي، معناتها ماهيش راهي حسب فهمت، ماهيش مجعوله الحكاية هذيا، ما نعرفش عليها. انا كي جربت حسيلو les coils نتاعي باش انا باش يطيحوا لي هكايا حسبت 4 ملم، فهمت؟ حسبت 4 ملم. Voilà ريتا plus ça va هكايا جاي قد مع l'airflow لهنا و l'airflow لهنا، sachant اللي فما l'airflow يضرب اللوطه وفما airflow يضرب هكايا على جناب هنا hop ويدور على جناب هنا الكل، معناتها les coils les deux coils مضروبين الكل بالهواء، معناتها ريتا كيما هما قالوا 242 degrés، bien sûr انا ما حسبتهاش ما نعرفش قداش. Donc voilà ما نعرفش هذيك اللي حب يعملها معناتها vas-y يصدم. انا جربت 4 ملم معناتها لهنا جاتني قد قد. Bon نعملو ال cotonnage du coup. Hop نجبدو شوية قطن، القطن المرة هذيا باش نستعمل Fiberon Cotton من ال V1، عندي لازم نخليش ال V2. Tac نجيو لهنا نحطو ال moustache الاولى. Voilà. تك. تك وانا نقص اكثر شوية من ال base معناتها هكا. toute façon عندك البلاصة اللي تحط القطن هوني. هكايا hop، زيد شوية باش نحط في ال col الثاني. Hop، donc ما صار لي حتى fuite انا فيه، هنكي عملت ال cotonnage. ظهريش معناتها اختيار صعيب ياسر في ال cotonnage نتاعو، ما يقلقش معناتها، فهمت. Voilà، يظهر لي هوني هك. Hop، عندنا زوج شلاغم et encore même pas نفيلوشي معناتها، même pas نخبش فيه شوية هنا القطن direct معناتها. تك نحط هكايا، نحط لهنا bien sûr كان نشوفها وين déjà. Voilà، هوني كاك تشوفوا القطن معناتها مش هابط برشا برشا، juste اللي يمس la base معناتها اللوطاني هوني نحكيها، فهمتني؟ مش هابط، مش مكدسو على الاخر معناتها، juste يمس ال base اللوطانيه. امورك واضحة. مشي للاخرى شوفوا كان مس la base، sinon كان برشا نقصو ما فما حتى مشكل. تك voilà، تك هكا. شوفوا اللوطه ماهيش قاعد، مش باش قطن يمس اللوطه معناتها، فهمت؟ juste شوية بركة باش ما يخليش كل liquide يقعد اللوطه هكا معناتها. Cotonnage ساهل برجولي، مش صعيب برشا، juste لازم تحط بزايد قطن هكا. ريت هكا double coil، تخيل كنت تحط coil بركة معناتها، افهم معناتها صعيب ياسر. كان باش يجربك، باش يمشي لك معناتها في 3 ملم de diamètre coil بركة تحط assez de coton، صعيب ياسر. يظهر لي minimum 4 ملم. En plus حكيت مع سفيان، جربوا سفيان ما عجبوش، سفيان كاع معناتها ديما نحكي معاه. جربوا simple coil، désolé من قبليك وانا قريش نكح ومريض ما عنده. كي تحط simple coil ما عجبوش برشا. En plus نحسو اكثر مجعول double coil انا هذا الاختيار هذا. Du coup c'est bon، القطن محطوط. Voilà، en tout cas لل gourmand كانت فابي gourmand ننصحك double coil معناتها. شنو جربت فيه انا مرة اخرى؟ جربت فيه voilà justement، جربت فيه ال Belgium هذا Divine Spirit نتاع فيه tabac و crème de whisky، enfin whisky ولا crème de whisky، ولا اله الا الله محمد رسول الله. في des fruits secs وكا اللغة هذيك pécan وهذيك. Franchement انا هذايا معناتها tout ce qui est tabac هكايا في الريق هذا يمشي اكثر MTL، du coup حطيته في الفاف نتاعي. Par contre في ال gourmand جربت فيه ال flan pudding وال flan queso، معناتها يعطي rendu تحفون على الاخر. ومش لازم معناتها مش لازم des résistances معناتها ولا des حاجة كبار برشا، des simples fusées de Clapton معناتها يخدموا خدمة باهيه فيه. Surtout كي تنقص شوية فك ال airflow، عرفت ال airflow تسكر فيه شوية، تبدا فاب سخونة شوية مع ال gourmand يمشي عالمي. Bon نزيدو شوية في ال wattage باش نروجو معناتها احنا في 0.20 اوم. تك نجم نزيدو حتى شوية. تك voilà، تك نعاودوها باش نروجو القطن نتاعنا، باش حتى كان فما مطعم parasite من الاول يتنحى، فهمت؟ Voilà تك voilà. نمشي في ال fibre en coton هذايا، ما لقيت حتى مرة مطعم parasite معناتها. Hop hop voilà، نزيدو نركحو هوني القطن. Voilà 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 كالعادة طط نظيفة، خاطرني مريض الحكاية هذايا. Voilà bon نجي نحطو البيركس نتاعنا، نوعد نحط ال Pyrex direct بالله. نركبو البيركس نتاعنا مع ال cheminée. Hop voilà يشد بالكدا quand même. Hop نجيو هوني ونسكرو معناتها حكاية c'est facile على الاخر، مش ساهل. Voilà ريتو القطن هكا juste يمس في ال base معناتها مش مبلع بالقطن. نجيو لهنا hop نحلو les rigoles نتاعنا un quart de tour كيما قلت لكم، وتحط liquide على روحك. Voilà voilà، ما حاجتنا بها الدبوزه. دقيقة بركه، تك، voilà، ونجيو لهنا ونسكر ونحطو ال drip tip نتاعنا. Voilà، alors l'airflow نتاعنا، تك، نحلو à fond. Voilà، باش نوريكم هكا كي محلول à fond. D'accord، نعملو جبدات ونعطيكم راي petit à petit ونعملو كيف tranquille. Alors, 0,20 ohms, 47 watts, 3 volts 36. Déjà هكا وفاب مبلع بال saveur معناتها، sachant l'airflow محلول à fond. بالله نزيدو شوية في ال watt، par contre niveau vapeur. باتو على حاله. 51 watts، 3 فولت 50، اش كان واضحة. Saveur يطير زادا كيف كيف، ياسر بنين. Alors que هكا مش الفاب نتاعي محلول برشا هكا. Bon، نصغروا شوية، نحنا قداش عندنا؟ عندنا un، attends، عندنا واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، quatre compartiments، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. باش نسكرو بال compartiment. Hop، هذايا الأولاني تسكر ونكملو كيف كيف 50 watts. مفماش فرق كبير معناتها. نسكرو الثاني معناتها زوز مسكرين هوني، هذا مسكر وهذا مسكر وهذا محلول وهذا محلول. Voilà، ال vape نتاعي في البلوتو هكاي، sachant لي عندي برشا ما فابيتش على double coil، اما هكاي فما كل restriction صغيره. الفاب ماهيش سخونة برشا و saveur عالمية. Alors باش نحكي لكم على شنو جربتو معناتها. جربت البلوتو في ال gourmand وفي ال fruité. حسب رايي انا معناتها يمشي اكثر في ال gourmand، يعطي rendu خير. De toute façon généralement معناتها التو double coil يمشي خير اكثر في، ديما حسب رايي انا يمشي في ال gourmand خير من ال fruité. ال fruité لازمو حسب رايي bien sûr لازمو اتو في single coil باش ما يعطيش الفاب سخونة برشا، فهمت؟ تبدا فاب ماهيش سخونة هذاك يمشي مع ال fruité، fruité مع فاب سخونة ما يجيش معناتها، فهمت؟ ما كيفاش. Par contre هكايا double coil مع liquide اللي حطيت فيه هذايا flan de pudding، تو تعرفوه normalement، flan و crème وهم ازرق كل فيه. وهكايا يعطي فاب تحفون على الاخر، tiède، بنينه. L'airflow ما عندي ما نقول فيه، انا يعجبني l'airflow كيما قلت لكم، فيه نيدا باهيه كي منقب معناتها تحس اكثر précision في l'airflow. ما فماش كل ساعات فما des atos يعطيك تجبد من الاول يعطيك هواء سخون، وفما الشارع الاخر يعطيك هواء بارد معناتها ما تفهم شيء. هكاي parfait، ما فما حتى صوت معناتها tranquille، عملت صوت برشا. Voilà، ديك الكلمة نلوج عليها، كي تجبد ما فماش turbulence. Voilà، ما فماش turbulence، ما عادش كان نجم نقولوها في الاختيار، ما فماش turbulence معناتها هواء يدخل لك من هنا سخون، من الشيره الاخرى يدخل بارد، مفرعس معناتها uniforme. معناتها كي تجبد جبده تبدا uniforme و bien ronde، تحس les saveurs معناتها بكدا بكدا concentrées. Voilà، voilà، donc grosso modo يعجبني اكثر double coil que simple coil. ما نعرفش اللي جربوا simple coil ديما يستعملوا simple coil يقول لنا شنو رايو، et surtout مع شنو يفابي، معناتها شنو liquide يحط فيه. Donc باش نحكيو توا vite fait على les points positifs و les points négatifs. Les points positifs نبداو في الوسط déjà. Point positif ولا négatif، l'esthétique نتاعو فما اللي يقول لك مزيان، فما اللي يقول لك مش مزيان. انا franchement مش كل عاجبني على الاخر. بين البينين معناتها، كل هكا وهني capsule tête de mort وكل برشا تفرعيس معناتها، فهمت كيفاش؟ مش تحس حاجة نتاع cloud chasing، نتاع vape قوية معناتها، مش نتاع vape tranquille تبدا مرتاح ومعناتها pépère، معناتها vape tranquille، فهمت؟ تحسها نتاع vape نتاع bourrin، عباد تحب ال cloud chasing. نكملوا في les points positifs ولا négatifs، ça dépend من العباد. ال drip tip زاد حسيتو معناتها large برشا، معناتها كان جاي حاجة plus معناتها اكثر مسكره يمكن يظهر لي خير. اما الحاجة الباهيه تنجم تبدل ال drip tip تحب عليه معناتها. Par contre hop، voilà، هذايا 810 اخر. Par contre ريتو هوني كيفاش 810 هذايا معناتها اطول، هوني طويل شوية de façon hop كي تحطو فما l'espace لهنا ريتا. اما تنجم تحط 810، معناتها لازم الواحدة نتاعو هوني هكا مش طويلة برشا. Après ال drip tip فما شكون يعجبو drip tip هكا، فما ما يعجبوش، انت والعبد معناتها. Sinon فما point négatif اخر اش عندي؟ Après ال point négatif اخر franchement ما لقيتش حاجة اخرى معناتها. فما حاجة اخرى الولاد عندكم ولا حاجة قولوا لي عليها. Les points positifs اللي في ال kit، فما deux tanks، معناتها فما deux tanks de rechange، فما deux Pyrex de rechange، واحد Ultem واحد Pyrex normal يرفع 6 ml. Par contre كي تحط معناتها يولي منظره ما يعجبنيش جمله، ولا خايب معناتها، يبدا ال plat هذايا هكا المستوي هذايا خير. هذاك علاش ديما نخلي هذايا معناتها. En plus الاخر قلب باش يزيدك معناتها، هذايا presque 5 ml والاخر فيه 6 ml، زوج اخرين فيهم 6 ml، du coup فماش différence كبيره، فهمت؟ ال point positif aussi niveau saveur طيارة برشا، surtout l'airflow معناتها. عندك des انا عجبني l'airflow نتاعو، ال façon كيفاش معمول l'airflow نتاعو عجبني على الاخر. ال qualité de fabrication باش نحكي لكم كيما وريتكم قبيلة معناتها، ال base نتاعو كي تدورها فما ال grincement اللي اسمها تقرقيش ولا كيفاش يسميوها. Mais bon، vu le prix نتاع الاختيار ما تنجمش معناتها تطلب حاجة high-end، معناتها حاجة de luxe. هذيك فما ما يقلقش، de toute façon تركبوا وكهو، معناتها ماكش تقعد تحل وتسكر كل درجه. Voilà، pour conclure، كي تقارنوا ب des atos اخرين double coil، rapport qualité prix franchement il fait l'affaire، معناتها تحفون على الاخر. Niveau saveur، ال vapeur aussi معناتها باش تشيخ كان تحبك ال vapeur وكل هذيك تحب تشيخ معناتها. اما الاكثرية يمشي اكثر، نحسب رايي انا يمشي اكثر gourmand كما قلت لكم que fruité ولا حتى tabac gourmand زاده كيما اللي وريتكم هذاك tabac gourmand. ما عجبنيش برشا في هذايا، مشي اكثر MTL كيما قلت لكم. Bien sûr قاعد نعاود في كلامي، ما فهمتش علاش نعاود في كلامي. Du coup voilà، pour conclure معناتها rapport qualité prix تحفون على الاخر، مش خايب جملة معناتها ال Blue Toe. هذاك علاش برشا حكاو عليه، ومن بعد صارت مشكلة في les batchs، عاودوا صلحوها ال marque. De toute façon دوما يجاوبوني على حكاية les batchs هذايا باش يفهموها لي، تو نقول لكم في ال groupe نتاع la vape à la tunisienne على الفيسبوك كيف فما حاجة جديدة تنقول لكم. De toute façon donc voilà، اتو ننصحكم بيه ولا ما ننصحكمش بيه؟ اللي حب la vape قوية معناتها de bourrin وكل معناتها ال saveur باهي موجودة وال cloud chasing وكل شيء، نجم يصدم franchement يجربوا. ما ظهريش كان باش يندم، ما ظهريش كان، ما نعطيكمش bien sûr حاجة 100%، mais ما ظهريش كان باش يندم. Du coup voilà الاولاد، ما بقى لكمش نقول لكم bonne journée، نهاركم زين et bonne vape.